طيب الحين اوكي، لا لسه ما بيروح القصة، بيخلص الاشياء الجانبية اللي عندي. المهمات الجانبية هذول خلصتهم، ما ادري عنهم. هنا عندي هذا وهذه صوت شنو، نشوف هذه وين مكانها. وين مكانها؟ وهنا تحت، وذاك هنا. يعني راح ذاك قبل احسن. نسوي هذاك اول اجل انه هو قبل. هذا اول مهمته. هو هنا بيكون المنطقة ذي بعدين هذا. اوكي اوكي. طيب نروح الحين مصاص الدماء، دكتور ستون. هذا دكتور مصاص دماء. هلا هلا بالطيب الغالي. جابت اشياء جديدة تبيع هذه. Good evening, Miss Cox. Hello again, Dr. Reed. Hello. What do you want? I want to buy. Can I see what you have to sell? أبي As أشتري. long as you have money. عليكم السلام ورحمة All الله. I have. Let's see. والله جابت نايس، هذا شيء مرة ممتاز، يلفل أسلحتي، فنشتري منه. كم هي؟ اوكي. اشتر هذا واشتر هذا، أهم شيئين عندي. خلصت فلوسي. ما تبيع أسلحة؟ ما فا. ما عليك، ما تجيني فلوس أصلا. عليكم السلام ورحمة الله. زين، المهمة حقتنا بتكون من هنا الدوكس تحت. نروح من هنا تحت، من هنا. ايوه يلا بينا يلا. بعدين وين؟ لا السالفة. اوه الجسر. اوف الجسر. اوكي من داخل. طيب روح فوق من هنا. مش من هنا، من هنا، مش من هنا. تليبورت اسرع. كذا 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 كذا. اخذ الايتمز. ما في حد هنا صح؟ ما في حد. لا ما فيش حد، ما فيش حد يا فندم، ما فيش حد يا باشا. الله، خلينا نمشي طريقنا ولا نقفل ولا وش السالفة؟ ناخذ منك 15 ريال، 15 شيلينج. شيلينج لينج لينج لينج. برجرايزر. شيلينج لينج شيلينج لينج. اوه هذاك صار، هذاك صح. احتاج دم انا، خلنا نشفط. تعال تعال. I have this thirst for blood. اوكي. شيلينج لينج لينج لينج. برجرايزر. لا ايوه شيلينج بلينج، عرفتها. شيلينج بلينج بلينج بلينج. شيلينج بلينج بلينج بلينج. راح وجا شيلينج بلينج بلينج بلينج. اوكي يب وصلت المنطقة. انتبه هنا في اعداء. اوه ليفل 3 يا حليلهم. خطوف. هذا بذبحه وانا مغمض بعد. او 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 او. انا جلست ليفل 15. مو هنا اجي من قبل. وانا رحت طريق ثاني مرة بعيد. العب بك انت. شوريوكن. اجي انا رايح طريق بعيد كنت. وات والله جاني ناس ب 15 14 فحط عندهم عند جلدتهم، نسبت لهم نشبه، جلدتهم جلد. اوكي هذول سهلين هنا. اورجرايزر. شيلينج لينج لينج لينج. راح هنا؟ هنا الطريق ولا وين؟ والله ما ادري. خل نفضيهم ذول مدام سهلين. 4 يا حليله.
يا شيخ لا تتعب نفسك، امشي ومسحهم بس. بنهيهم كلهم الحين. هنا هنا ما في احد، هذا ميت. قلبي ايش في؟ قلبي ذا مات. ايش فيك؟ شيلينج بلينج بلينج بلينج. اوه حلو، هاندل بارس حق التلبيل. تمام. والله هنا حاجات كويسة. كويس. ايش ذا بعد؟ جيب كل هذه الشنطة. اوكي سكروبل شيء ما يسوى. I cannot enter. اوه خزنة. هذا لور يعني؟ اما كيف افتحها؟ يا اخي اشياء كثير جت مقفلة زي كذا ما اعرف افتحها. يمكن بين بطريقة اعطيك كيف افتح. ما تنكسر حتى ولا تأثر. ما تكسر. شيلينج بلينج لينج لينج. برجرايزر. بوم. فامباير. هاي دور جديد، مخبأ. هنا اقدر اضبط اغراضي والفل اسلحتي واضبط الوضع. نروق المانجا. نروق المانجا وعبي الرصاص وروق المانجا وعبي الرصاص وروق المانجا. اقدر انام بعد؟ لا ما ابي انام، اذا نمت يعدي اليوم مرة ما ينفع. اللعبة هذه اذا نمت تجيب العيد. تصير حاجات غريبة ما ادري والله كيفهم. خلينا نخترع ادوية. دواء كحة. لا هذا دواء تعبان. هذا دواء انيميا. بس خلينا نلفل الاسلحة اول. عليكم السلام. ايوه هذا لفلناه. الحين هنا يبي لي ايش؟ جود هاندل بارت. يبي لي نوع جديد الحين. يورشنا. عليكم السلام ورحمة الله. شو رجعك انت؟ دقيقة. باقي لي كم؟ 4 باقي لي ولفل هذا. الشوت جان. اقدر الفله. دو اي نيد. ايش صعب على امه اسوي الفله؟ لا حياكم كلكم والله نورتوا. كومن. خلنا على الشوت جان. ما ادري عنه شيء والله جامد. قش بامه. افضل الشوت جان. شغلانه. ايش هذا؟ ريلود. لا خلينا على الدمج. نبي نفقع. نبي كرش. شينجلينج بلينجلينج. شلنقلنا لقالها لها. نحط الشوت جان ضبطه ما حطيناه. هذا السلاح اللي ابو يديه خايسه ما عجبني. احط مثلا ايش نحط له؟ مشح. احط له هذه مثلا. ايوه. وهنا الشوت جان. بوم بيبي. يلا بوم بيبي. اوكي. هذا واحد تحت يمين. كم طاقته ذا؟ شكله شيء ابو كلب. تعال بقع. يعطيك بالشوت جن يعني. طيب تعال. لا كيف كان؟ نسيت كيف الشوت جن يضرب. مثلث. اوف. مسح. والله جامد. اوكي. والله انا هنا ملفل. بجي بمسحهم انا. طلع حرتي بنت الكلب. يا اني فحطت في اللعبه بالبدايه لاني رحت مكان غلط. هذه فامباير. لعبه رهيبه. الشوت جن. لا ما عليك، لا تخاف. لا احد يعلمني كيف طريقه اللعب. خلوني امخمخ على اللعبه. لا احد يعلمني شيء. اوريدي انا حط خطه ببالي اسويها. شوت جن ما استخدمها. انا استخدم هذا اكثر شيء ضد الناس يعني. بس صدق قلتوني من قبل قلت بجربه حتى يعني. نفس شركه الاستوديو اللي عملوا لايف سترينج. يب صح عليك يا احمد. كفو. فخور فيك انا. دونت نوت. انا سافرت باريس. شفت المطورين حق اللعبه هذه. اتكيت معاهم وكنت اشوف اللعبه هذه وقتها. كنت مره متحمس تنزل. بس لما نزلت ما ادري ليش سحبت عليها صراحه. والله بنت كلب مره عجبتني.
ايوه بلس. انا ماخذ بالبلس وحاط على جنب فتره طويله، توني الحين قاعد ارجع لها. توني اتذكر ان جتني بالبلس. الصعوبه نورمال، ابي اخلص اللعبه كذا لان خايس الهارد، ما عجبني فكرته. لقيته؟ Find some flowers to pay respect to the victim. هذا القبر لقيته. اوكي. دور وردة. شينجلينجلينجلينج. هذا بعد هنا معمل. والله في كل مكان. ولا؟ لا ما دخل. في اثر دم هنا. ايش في مدير؟ لحظة، هذا المكان جيته. هذا البداية. صح؟ لا هذا الحين ميت، هنا واحد كان. طيب لي وردة الحين. شينجلينجا بينجلينج. برجرايزر. اللي عجبني اللعبة تعتمد على الحوارات كثير، بس يا انا يرفع ضغطك لما تسوي حوار غلط خلاص ما في امل تقدر ترجع شيء، ما في اسمه خل اسوي لود سيف، لا ما في اوتو سيف غصب عنك، وما في لود سيف خلاص forget about it. جهر مشكلة بعض الخيارات حتى ما تحس انها غلط بس تطلع غلط، زي ما انت تجيك واحد لابس مثلا بدله رسميه تقول له يا اخي بدلتك رهيبه، ايش قصدك؟ قصدك انه ضعيف ما عرف يتهاوش؟ قلع كذا خلاص يزعل عليك يعطيك غلط، وات ذا هيل مدحتك يا حيوان. هذه ورده جبرت، يلا نحطه هنا. خلصنا مهمته هذا، الحين نروح مهمة الثانية نخلصها. شلينجلينجلينجلينج برجرايزر. مهمة هذه اوكي، هذا خلص مهمة، تبع نرجع له نسلم عليه. ما في حد مريض من فضل. اوكي هذه الجهة الثانية، بس الجهة الثانية هنا هي، فنكمل مسح اذا في ناس هنا نمسحهم زيادة. الترجمة هنا صح؟ نقفل ذا. شلينجلينجلينجلينج عارف، بس عاد شوي شغل مخك لازم بالحوارات وكذا. لا الحمد لله حواراتي كلها تمام الحين. الاشياء اللي جابت في العيد اللي اشياء ما هي منطقيه وما لي دونت كير فور ات صراحه، شيء مو منطقي ما راح ازعل عليه، ما يهمني. اوكي طريقي صح؟ هلا والله في ناس هنا. هذا واحد. السلام عليكم. يلا قلع بس يا ابوي، جاوبتك قلت لك ايه، هو نفسه استديو لايف سترينج. دونت نوت. ما تلزم. تعال شينجالينجالينجالينج برجرايزر. مفتاح. واو حق ايش المفتاح هذه؟ فاوندري a plain steel key designed to open a grid of a door. a grid or a door. طبعا هذه مو 30 فريم، انا قاعد العب 30 فريم، هذه بي اس 4 بس على البي اس 5 بس مو 60 ولا ما شوف 60. هاي 60 الحين والله ما ادري. اسمها فامباير. شينجالينجالينجالينج. جاني مفتاح. يا احمد ايش فيك انت اهبل؟ جاوبتك قلت لك نعم نفس الاستديو. ايش فيك؟ 7 مرات اجاوبك على نفس السؤال، ركز لا تجنني. يا اخي جوجل وتعرف ما تسالني. هذا هو نفس نفس الاستديو. ايوه بس هو نفسه. ايوه هو نفس الاستديو دوت نوت. ايوه بس هم نفسهم حقين. ايوه خلاص ناس امي. والله السؤال 7 مرات نفسه، وكل شيء بصيغه ثانيه يجيب لي اياها يعني. طيب الله يصلحك يا احمد.
شينجلينجلينجلينج. انا اللعبه ذي قاعد امتر فيها، ما راح اخلي شيء، كله تفتيش. هذه لعبه قصمان اسميها والله، حقت ملاقيف. لازم تصير ملقوف عشان يضبط وضعك، تتلقف بالناس بكل شيء عندهم. وشو له طيب؟ طب لا تعيد السؤال، انت عارف انت عندك خربان، اعرفني جاوبتك انا. انتظر. وشاب اي سؤال جاوب احمد اكتبوا لي اياه بالشات على اساس اذا عنده النت مضروب هو، ولا تكتر اسئله اذا النت عندك مضروب. انا فاضي ركز في اللعبه ولا ركز معاك؟ شينجلينجلينجلينج. Bastard! Oi, mate! You're from British? I'm from England, London. Bastard! يا حلال سبتهم. هم الامريكان. الحين باسترد سبة عظيمة عندهم. اوه والامريكان يفكفك لبكره. شينجلينجلينجلينج. افتح. وين اديني ذا؟ اللقافة. ايش هذا؟ يا رجال ما همني من سلفستر هذا. هذول الاشكال اللي انا اول مرة اتفق مع فهد الشيحة. يا عمي انا ما اعرفك يعني تتفق معاي ولا همني تتفق معي ولا ايش، بدل امي على اتفاقك. ما ادري ايش يبغى. ولا ادري من سلفستر هذا ولا بيدري. اسلوب المتخلف ذا. انا اول مرة اتفق معه. خلاص كل تبر لا تتفق معي. ما تشوف فيني. ونصاب ترى. والله العظيم نصاب. هاي كنا بس ولا همني فيه. اسلوب متخلف ذا ما احبه. سلفستر هذا مو حق تويتيك. فتحت الباب المقفول. وين ذا المسكين هذا؟ كم ليفلك انت؟ اوكي 5. تعال عضك عم. ليش؟ يلا بس. لا وين جنشن سحبت عليها بعدين برجع لها يمكن ات سم بوينت، بس ماني فاضي جنشن. شوف قاعد على العاب زي كذا رهيبه. لا فينا الدق قاعد. ايش هذا اخذته انا؟ قرقر. قول ايش هذا كله؟ important stones brotherhood. خرابيط مرة ما ابغى ما تمدح كلام فاضي كلام كثير. خزنة جيب. اخذت نيكلاس قلادة. اوبيوم. اوبيوم بحشون ذولي. شينجلينجلينجلينج. لا بس هذا النظام اللي انا اول مره اتفق مع فهد الشيحة. ترى كثير يجوني والله لو عندي ريال حق كل شخص قال الكلمه هذه صرت مليونير. لكن ذولي يفكر نفسه منهم هم محور الكون. ولا هموني يا شيخ عنك ما اتفقت معي. شينجلينجلينجلينج. اوكي انا شكلي احس كثير هنا صح؟ يا اخي الشيء الوحيد اللي رافع واطي باللعبه ما في خريطه صغيره عندك. فين صوت زي التمساح؟ يا حبيبي هذا وش فيه هذا؟ وش فيهم عليهم ذولي؟ نو شينجلينجلينجلينج. يا اخي جت في راسي الاغنيه ذي دائما. شينجلينجلينجلينج برجرايزر. والله حيما الدعاية ما انهم زرفوها من شيء اغنية قديمة اسمها ذا دك سونج. اغنية البطة دورها باليوتيوب بس عادي ما تفرق الزرف ما دام سووا بطريقتهم ما لازم ماتر. عادي. هذا اللي ميت رجعت له مرة ثانية ليه؟ يا عمي جيب يا شيخ جيب لقط.
ما هم الدكتور يمشي يلقط، ما انت ميت مو ميت، ما في، يفسخك وياخذ ملابسك. جيب الكلسون، جيب كل شيء. والله ما يخلي شيء الدكتور ذا. شينجلينجلينجلينج برجرايزر. هذا ايميلي. ايه برجرايزر. خلاص سكت راسي. اللعبة دي رهيبة. يلا حبيبي احمد، تروح ترجع بالسلامة ان شاء الله لما النت يطلع عندك. ترى البث ما امسح انا، تقدر تشوف اي وقت تبغاه، لا تخاف. سامحني فصلت عليك بس جننتني نفس السؤال 7 مرات. شينجلينجلينجلينج. اتوقع اني اروح من فوق واروح اسوي تليبورت الظاهر، نشوف ولا ما في تليبورت على فوق هنا الحين. دقيقة يمكن اخر شيء فيه. هنا في طريق اصلا صح؟ اوكي هنا في طريق. برجرايز. رحت جهة ثانية؟ وات؟ يا شيخ والله اني ريوقة. والله اني زورو، انا بيجي هنا. اي والله من زمان. شينجالينجالينجالينج برجرايزر. شينجالينجالينجالينج برجرايزر. Do you have any grapes? اوكي الحين لازم هنا. اوكي لازم اجي فوق somewhere. ايش هذا؟ خليني اقرب. لازم من هوني كذي، يعني كذا اوه هناك فوق هذاك. كيف ارجع ذاك هناك؟ سوي تليبورت يا اسطى، سوي تليبورت يا اسطى. ايه يا اسطى، ايه يا حبيبي. هنا سوي تليبورت هنا. وات تشبه دارك ولا فيها شبه من دارك سولز. ابدا. قصدك الجو، يمكن الجو صار زي بلاد بون اكثر. ما ادري من انت متعب عشان اتذكر بلكتك ولا لا، صراحه ما اتذكر والله، ما ادري. بس انا عموما ابلك اللي يسبوني، يعني ما عمري بلكت واحد كذا على اساس مزاجي والله ببلكك. ليه سبيتني تستاهل بلوك. ولا حتى الصور ذيك حقتي طفش امي فيها. برجرايزر. اوكي هنا في ناس الظاهر هددهم ولا ايش؟ وماتوا هذولي. ساعتي. حيوانات. Hello boys, about the last message concerning your mission to do its corpses. I want to say it once. Deal with it and be glad I don't report your photos to Edwina. She might go there herself to cut your balls off. الحيوان هذا اللي معاها غدر فيها. الله ربي. A little bird has told me you made a few jokes about what I saw with the few, so now I'm just a loony scared by his own shadow, or not case of the God. I like it when my boys are happy. هذا قاعد يخونها، هذا الحيوان هذا شالي شابلن ذا قاعد يخون هذه. والله لا افتن عليه، تجلده. يقولك تبي تفتن ولا ما تفتن؟ لا اكيد بفتن، والله ما همني ذاك حيوان اصلا. هذا اللعبة فيها خيارات كثيرة. شينجالينجالينجالينج. لا ما اظن نسيت. اجل ماني مبلكك ترى، جاك موسوس انت. رمضان ان شاء الله يا رب، ليش لا؟ ان شاء الله اذا الله احيانا. طيب اتوقع اني خلاص اخذت الايتمز من هنا ونظفت المنطقة صح. شينجالينجالينجالينج. تحت هنا في شيء يمديني انزل؟ ما يمديني صح؟ ما يمديني. وعليكم السلام، كيف الحال انت؟ كيف حالك؟ دقيقة احط بتويتر، نسيت احط انه كاتب. لا هاي ريزنت ايفل 8. اي لازم، ما في. لازم ان شاء الله يبي لها.
شينجلينجلينجلينج بعد الفطور بعد الفطور يصير مقاطع ولا شيء. بعد الفطور. شينجلينجلينجلينج. خلاص فهد زعجت امنا بشينجلينج. وش اسوي بعد؟ تركب بالراس. جابني جريبس الانجليزيه اكثر ولا اسمه ذا داك سونج. مره هذيك تفكر راس. اوكي اختصار. يا اخي راح نفتن عليه ذاك الحيوان والله خليه تجلده. طبعا تكون بالصوره عندي 1000 اكس بي ما اقدر اصرف الا لما انام. بس لما انام ينتهي اليوم. لما ينتهي اليوم اذا انا ما ضبطت اشياء كثيره في اليوم هذا ناس يموتون تصير مشاكل تنقلب تصير بلاوي. فلازم اخلص كل شيء بعدين اروح انام. فهذا شيء مره مميز في اللعبه دي. يلا. وطبعا الانسان لما اعض انسان يعطيني ليفل اكس بي كثير. بس طبعا لازم اختار مين الانسان اللي اعضه. في مثلا انسان لو اعضه ياثر في المجتمع كله. في انسان اعضه والله يكون عنده اخت ولا صديق يحقد علي بعدين يجي يسوي لي مشاكل. او بشكل عام اذا ذبحت انسان كثير ما راح تقدر تسوي مهمات جانبيه كثيره. عرفت؟ فانا ما ابغى ذا الشيء. يعني الناس اللي بذبحهم اللي يخلص منهم كل شيء واشوف انهم حقيرين يستاهلون الذبح بذبحهم. هذا النظام اللي بيصير. احمد جفلمب ولا عمري في حياتي كلمته. ولا عمري في حياتي انا حصل معي خلاف معه. ما عمري في حياتي كلمته ولا هو عمره بحياته كلمني. اذكر بس تغريده واحده هو حطها من زمان اللي يقول لك ان اللي يشتري النينتندو سويتش لايت يعتبر حمار. قلت له انا يا اخي مو منطق اللي قاعد تقولها انت. ايش اللي يعتبر حمار؟ انت الحين عممت على الناس كلهم. بس اتذكر غير كذا ما اتذكر ولا شيء بيني وبينه. ولا عمري كلمته ولا شيء. ولا تابع ولا مشارك ولا شيء nothing. ما لي شغل فيه. رجعنا هاي. انا صار الحمد لله ما عمري تحرشت احد. في ناس كثير يتحرشون فيني اصفتهم ما ارد عليهم. فما ادري اذا هو تحرش فيني ما ادري عنه ما ادري صراحه. اوكي رجعنا الى العالم الحقيقي. الناس اي مكان في ناس كذا ما تقدر تسوي قدرات الفامباير ما يحسسونك. ما تقدر تسويها اصلا من الاساس. خلينا نرجع لهذيك المدام عشان نفتن على ذاك. اول شيء خلينا نرجع لهذاك عشان نقول لنا الورده ومشينات كثيره خلصنا هنا. مشينا خلصنا نروح حق ابو ورده. ابو ورده هنا في البار السكران. وصوت البطل هذا مو صاحي اذا كنت بجنسن. Good evening, Mr. Delaney. What? Ah, you're a doctor. You're that doctor. مريض انت ولا استاذ نامك؟ مريض اليوم ذا ليش؟ لا مش مريض هيلثي. امس عالجته خلاص يكفي. في ناس مريضين تروح تجيب لهم ادويه زي مثلا دولي هذا مريض. ايش عنده؟ هذا عالجته خلاص ريكفري. مين في مريض؟ هذا مريض ما عمري شفته ذا ولا ادري وين. بروح ادوره بعد شوي. ما عمري شفته ذا يبي له دوره. هذا ما ادري وين راح ذا. انقذته واختفى. هذا عنده كولد مرض. بدري شو. فكره اللعبه تشوفون هذه الهنتس تشوفون الليفل هذا حقه. هذا الليفل حقه معناته لما انا اقتله يعطيني الاكس بي هذا. فانا لازم اول شيء اقعد احل الغاز او اسال عنه عشان اطلع الاشياء ذي. بس في عيال كلب بعضهم زي هذا الحيوان شو يجي عليه اكس يعني خلاص انت ما تقدر تلفله الحين خلاص هذا طول عمره بيكون ليفله كذا. بس انا ما راح اموته هذا مسكين عرفته. فاللي ناوي اموته ذا الحيوان بس ما ادري عنه هذا لبلت كل شيء فيه. بس لسه هل اموته ولا لا لسه قاعد اسال نفسي لان هذا قاتل يقتل الناس. هذا الهندي هو يبغى يموت بس استل خل الليفل ب 20 يصير معه. هذا بيعطيني كثير 3000 ولسه ما لفل. بس يحتاج لازم يكون عندي قدره الاربعه هذه قدره التحكم. انا لسه قدرتي واحد.
ف يا بس هذا حط لي اللعبه اكيد عشان اذبحه، عشان اخذ ال1000 اكس بي بسرعه. بس بشوف انا مع انه ودي اخلص اللعبه من غير ما اذبح حد، بس اشوف اذا في حد يستحق اني اذبحه بذبحه. هي ايفل وذن خلصتها كلها طبعا، لعبتها طبعا، خلصتها كلها في البث الاولى والثانيه. وهذا الحيوان بعد الكلبه، الحين بروح افتن على ذا الشيء اللي شابله. هذا خلص منه صح، نقول له ما عنده شيء صح. هذا شو لسه عنده في سؤالين ما طلعتهم عنده. وهنا في سؤال ما طلعته. anything you like about this Is there لا هذا بيتصفش امي بها. خلاص هذا يبغى الحين حلنا the الغزة. location of the explosion, Mr. Delaney. I placed a flower for you where it happened, just as you asked. يشبه جنسن That's so kind. حق دي 6. I never thought someone would. Well, thank you, Doctor. It's nothing, really. And I'm sorry for your loss. What? No, I didn't know them. No car was supposed to park there that day. Stupid bastard. Why did he park there? You're the man who hid that bomb. I don't want to talk about it. Leave me alone. شوف فتحت حاجة عنده الحين هنا، انه هو اللي فجر القنبلة بالغلط. فهنا كلمة اسأل عنها. لما يسأل عن شيء هذا، شوف فتحت هذا هو، لما يسأل عن شيء يهاوشهم. شوف اسمع. I want you to remember the bomb, Dyson. Tell me about it. No, I don't want to remember it. وكيفك؟ Why use a bomb? Why use a bomb? What were you trying to destroy? The Dawson ammunitions factory. حياكم السلام. Violence against the people. My group wanted to destroy it to send a message. The victims. They were not the target then. I spent so much time figuring out the perfect moment. I used a short fuse. No car had ever parked there. They all died. اوكي هنا. I sense your guilt, Dyson. Why is that? Did you not think violence was an acceptable political tool? I still believe our fight was just. By killing an innocent couple who were just at the wrong place at the wrong time. No way. هنا اختار هذه الأسئلة. ايه محاكي. هذه الأسئلة مرة مهمة، وعلى طول يسوي اوتو سيف. ولازم اخليه يعصب، ما تزعلهم. You two died that day, you coward, you made a terrible mistake. وجع كله خايس. ايه ما متحمس لايف سترينج، ما ادري والله صراحة. ما جازت لي كثير. You're a coward, you made a terrible mistake, you two died that day. You two died that day, you made a terrible mistake. بقول انت بعد مت ذاك اليوم احسن. That bomb also killed you that day, don't you see? أحسن. You just die a slower death, drink by drink. I know. Maybe I deserve judgment. Until that day, I'll just be Dyson the drunk, not Dyson the murderer. طيب فتحت شيء عنه، باقي شيء واحد. Dyson has always managed to hide this crime, not be judged. طيب فتح لي في شيء فتح عنده؟ لسه باقي واحدة. الحين ما أدري عنه شيء، لا بعين ندري عنه. Goodbye, Mr. Delaney. Okay. I hope I live long enough to see them wet boot boys get what's coming to them. يا ساتر اسكتوا كلكم تتكلموا نفس الوقت. ديستركت. ايوه تعالي انت. But now everything seems under control. Good evening, Miss Collins. Hello again, Dr. Reed. أفتن على ذاك الحيوان. I managed to reach the mass grave in Southwark. It was not pleasant. Spare me the details, Dr. Reed. All I want to know is هذه قاعدة عصابة ذي. who owed me money. الحين اختار، يا اني افتن على هذاك ولا لا. They were nowhere to be found. بقول the dead أحسن. I'm afraid those bastards, as you call them, are in the mass grave. Dead? Shit. لا ما قالوا بينزل إضافات. Well, I'll tell my boys to avoid the place if it's that dangerous. Yes. Everybody should avoid that place until further notice. Okay then, Doctor. It looks like you deserve your reward after all. The wet boot boys thank you for your help. الله. فتحت لي أسئلة عندها. You still use your husband's name. You still use your husband's name, Edwina. Why is that?
Why shouldn't I? He may be a bloody bastard, but I'm still his wife and his name means something round here. You never paid him a visit at the Pembroke Hospital, did you? And I don't intend to. In Clay's case, I'm not against a medical mistake or a little help from the Spanish flu. No, هذه زوجة ذاك. What can you tell me about I'm a business gang member and... If you're in... Tell me your feelings about Booth's belief in monsters, Edwina. It makes him look weak in front of the boys, that's my feeling about it. But ghosts don't scare me. You don't believe he really saw something then? I don't care what he saw or not. All I know is that a real man keeps his fears to himself if he wants to be obeyed. اوكي فتحنا شيء جديد لها. Does not trust. اوكي. ايش باقي عنده هذا؟ What can you... I'm a business... gang member... If you're in... I'm not interested in a career... Fair enough. Stay away from us then. Since my return from the war, I don't feel that concerned by threats, knives, or even bullets, if you must know. That's exactly what that stupid trade unionist claimed after he attacked one of us. Booth and I reminded him a bullet beats words every time. اوه طلعت انت. فتحت هذا كله. ليش ما صفل؟ عشان في واحد ناقص. هذا بدي اذبح، هذا حيوان قهرني. شالي شاب. لا باقي واحدة. باقي واحدة. الحين راح اكلم هذاك يفتح عنده اشياء كثيرة. اوكي. اوه صارت 4000. شات هذه اللي ضاعت منها، الله ياخذك. بس ما بيذبحها، هذه بياعة، هذه تفيدني مرة. عشان مش عنده Can I شيء. see what you have to sell? As long as you have money, I'll show you all I have. البياعين مهمين، ما اذبحهم. وهذا باخذه، ذاك ممتاز. يفيدني كثير. والله. وين شالي شاب لين اروح اكلمه؟ هذا. You again? What do you want? النفسية ذا. الحين اوريك فضايحك. Tell me about the man you killed, Booth. طلع فضايحك. What happened? مين One of ذبحك؟ us had been killed, so we had to retaliate. That's the whole story. There has to be more to it than that. No, really, one of us got killed, so the killer had to die. That's how things have always been done round here. No one gives a shit. You're wrong. I think you're wrong. Maybe the docks have always been violent, but you can't say the living don't suffer because of it. And then what? Let the commies and the anarchists rule? Nah. We're the wet boot boys. Our fathers died on these docks and they belong to us. I know you believe monsters are real, Booth. They are. I know, I saw one, but no one believes me. Tell me what you saw. It was a few years ago. Clay Cox was still the boss then. He'd sent me to the shipyard to find out who was stealing tools and ropes at night. Go on. First I thought it was an old lady with a limp. It looked frail and crooked. Then I saw it grab a bloody beam and lift it like it was a stick. I shouted. It looked straight at me. Do you know what it was? It was all eyes and long teeth, but I couldn't see its face. I shot at it when it moved towards me and I hit it. And then it jumped and vanished in the shadows. You could have imagined all that. These docks can be so gloomy at night. With the fog and the wind and the boats creaking. No, Doctor. That night I saw the fucking sewer dog for real. It's not a beast like the stories say. It's the ghost of an old woman. Bullets can't stop it. But no one believes me. Oh. Are your friends mocking you? Even Edwina told me once to never speak about it, but I know what I saw. And it wasn't a human. Not human at all. لسه باقي اثنين ما فتحتهم. اوكي. Goodbye, Mr. Digby.
ايش باقي؟ كوستات، صحات، صحات، مو صحات، هذا وين ذا؟ وايت شابل، وايت شابل. خل نروح وايت شابل نستكشف هناك. اتوقع يمدي اروح اذبحهم هناك واخذ راحتي. يلا وايت شابل يعني المنطقة هذه فوق. خلينا نرجع المستشفى ونطلع من هناك على وايت شابل. احتياطا في ناس هنا ما كلمتهم، سويت تشيك. ايش هذا؟ وجع. هذا فيران ذولي. هذه لا ما بيها. شينجلينجلينجلينج برجرايزر، شينجلينجلينجلينج برجرايزر. اوكي راح اتشابل. نروح نفرم نذبح وحوش وننظف المنطقة. اتوقع وايت شابل تكون صعبة، هناك ليفل صعب. حماس. Let's do this. تشين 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 تشين. طريقي هنا صح ولا؟ يب صح. لا شري حركة مايكل جاكسون هذه. لا ترجع ورا، روح قدام. اوكي. وات وصلت. وش بولار مدري وش ذا. يعني شينجلينج شينجلينج برجرايزر. من هنا الطريق. أنا لا والله بس أغنية سكت براسي. هذا اللي بالعشرة أقوياء شوي بس ما يقولون. حط القنبلة بوم. بس يا أخي خلاص النار حقتك ذي. شينجلينجلينجلينج. طريق من هنا صح؟ ايه بس تشابل هناك. هالشيك بياع ايش عنده؟ ايش جاب هالمرة هنا؟ هذا بياع الثاني. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? I'd like to see your good. Wise choice. لا صدق ايش دعوة دعاية برجرايزر. روح شوفيها بتويتر حقهم حاطينها. شينجلينجلينجلينج. ليه بألف شيء من عندي؟ ما عنده شيء كويس ده. طيب نروح المنطقة هنا. منطقة صعبة شوي بس نجلدهم ما فيش مشكلة. نبي نروح وايت شابل هنا قد تمخمخ هنا. ده يبغى مكان الشات مرة غلط لأنه يغطي عليه أشياء ما يمديني أشوف. ايش وين أحطه أصلا شيء؟ حطه يطلع على اليسار. على اليسار تمام. يعني يسار ميدل ليفت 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 سنتر ليفت كذا. ايوه تمام كذا احسن. في احد؟ عليكم السلام. اوه هنا في هذا بالعشرة شفته بس هذا فامباير. هذا اروح اذبحه الحين. اول شيء اجي وراه عضه.
إذا ذكرت الكلب. ما خلي يعض عليك. أدوخه. عضني الكلب. عمن يعميك. خلاص مات. عليكم السلام. I can't believe I'm doing this. Me too. Can't believe you are doing this. تمام طريقي كذا صح. شو البزر اللي يصيح ذا؟ وات ذا هل؟ وش المنطقة دي؟ ما أعرف عنها ولا شيء. 11 not bad. أيوة. حيوان. طلع هيل. حيوان ذا الكلب. هيل. هيل. طيب وين نروح؟ نروح هنا ونشوف المنطقة ذيك. من هذا خلينا في وايت شابل خلينا نحن في شيء نعرفه. كذلك منطقة مرة صعبة بين أروح لها. أوه حلو. قطع ممتازة. وش؟ إيش هذا؟ وات؟ خلينا نجرب حظنا معه. الدنيا عضة. تعال. والله جلدته. تعال. والله جلدته. خذ. اوه فقعته. وش هذا الشيء كان؟ مستذئب. وات؟ توني ادري في شيء زي كذا. والله جلدته. شكله يخوف كان. انا جلد. ايوه بالضبط. شو تعمل ايه؟ جايبين اسطورة الرياض مش اسمه ذا. اسطورة. السيارة الحين بيجدكم. اصبروا شيء بس انتم. نشوف بس وين نروح. لا طريق نسيده. نجلد ببالي. والله قنبلة رهيبة ذي بيلفلها. هذا حيوان. هذا بيدوخ اول. اسمه ذا وول. اسمه الجدار. وش الجدار ذا؟ والله جامد ذا. تعال. خذ دوخة. عطني دم. جلدت الجدار. قال لك يا جدار. اوه صار شيء ولا؟ لا ما صار شيء. فهيت. والله جلدتهم كلهم. افتح الباب. سودي سنين. ننضة. ظاهر هنا منطقة سكنية. نشوف نحل مشاكلهم ومصايبهم. مقفل هنا.
هناك في لسه ما وصلته. الا لا هذا ايش؟ وايت شابل نيو هايد اوت. اوكي حلو. هاي منطقة سكنية شكلها. اي منطقة سكنية هذه. معناته بقابل ناس ونحل الغاز ومش سالفتهم. خلينا نشوف ناس جداد. ولا في مريض نعالجه. لا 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 اذبحه ذا الغبي. ايش صار؟ Are you all right? The bastard at the wall next to me. ما انطقك شو. I don't even know if he meant to miss. If you've been hurt, I can help you. I'm a doctor. Name's Albert. Remember it. Now bugger off. The man you're looking for is there. ما ادري ايمن. عليكم السلام. تمام كيفك انت؟ What happened? Did you really steal that man's medication? Hey, I didn't do anything. It ain't me. Maybe he confused you. ما صار شيء قاعد العب هذه الحين انا. Maybe he confused you with someone else. All right. Perhaps the poor drunk just confused you with someone else. Sod off, mister. You ain't got no clue what's going on here. Bastard was a soldier in the war, so now he's got the right to shoot me. It's true. I'm not familiar with this pub. فتحت شيء. مين ذا بنجمن؟ شو البزر ذا؟ وور. حرب ذا. Perhaps you could help me. I said sod off. Go find yourself another guide. لا تنفس يفقع وجهك. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? If you know anything about her, I'd appreciate it. Never heard of her. She's pretty, I'll keep an eye out. I found the recruiter you were expecting. He's dead, but he carried a note. The Wet Boot Boys have accepted your application. I knew it! I told you I was tough enough. I'll be free soon. This note was found on a dead man, Albert. If that doesn't change your mind, then you must be ready to face the risks. You're all fancy words, none of which concern me. Go worry about someone else. I'm fine and I've a future here. يا ولد ذا البزر عنيد. عنيد ذا البزر يبي له كسر راس بعدين. مين بديك تطلع فضايحك وجهك يا حيوان. اشغل نظام القصيمي حقي. ها شو ذا ايش وضعه؟ What? Shooting a boy in the middle of the street. Not the best thing. هذا اطلق النار متخلف. What? You saw what happened? Who are you? I'm Dr. Reed, and I'd like to ask you a few questions if you promise me to set your gun aside. No. دقيقة مو كان كم مريض اللي تو؟ I'm not a violent man. عالجه الحين. I'm Benjamin Palmer, doctor. And no one can help me. Not even you. مش نظام هذا؟ هذا مريض؟ You don't seem well, Benjamin. Do you need any help? I always feel ill, sir. It's like I'm never right. أعطيه دواء. ما عندي. ما عندي. I will see you later. وش المرض حقه؟ بعدين أشوف سالفته وراح أصنع الدواء حقه. What can you tell me about this place? Nothing to say, really. This is where I used to live, and this is where I live now. You don't have anywhere to go? No family that would welcome you? Not since the death of my wife, Albert's mother. She was sick, you see. Long before the flu and all this shit. You mean you used to have a better life? Yeah, I had a wife, a home, and a job. I even used to have a name. And now I'm just Ben. Ben the Tramp. Perhaps you could focus for a moment and tell me your troubles. I'm sick, broke, and my son just stole my pills. هذا كله ده. Everything's coming up roses.
نقول على الحرب. Whatever the boy did, I'm sure he didn't deserve a public execution. I swear I didn't want to hit him. It's just that I'm sick in the head, you see, and the boy just frayed me last nerve. What is it, Benjamin? It was the war, wasn't it? Your nerves are shot, aren't they? I need some answers, Private. From one soldier to another. The doctors called me a liar, a coward. Put me in a straitjacket, locked me up. Finally, they sent me back to the front lines with a handful of tablets. It's a pity that doctors still practice such barbaric methods. It's a dishonor to our profession. Now only the pills stop me thinking about this shit. To not hear the explosions. I'm even scared of the dark these days. اوه مريض هو. مارجرين عنده صداع نصفي. عشان كذا ماكل تبن يا شينا صداع نصفي. اوكي لا خل احاول اصنع له دواء. اتوقع اقدر ما ادري خلينا نجرب. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Have you heard anything? It's funny, I've been searching for her too. I need some pills. But the woman is a phantom, if you ask me. Really? هلا. And why is that? Word is she ain't real. She's a cover for some doctor who runs an illegal dispensary for migrants. اوكي. A gun? خلينا نشوف الحين وين المخبأ. هذا قدام. The wet boots will be proud of me. ما ادري مالي دخل فيهم انا. بقعد بسمع كلام كل شخص يطلع عني كلام ما نخلص. يقولون اللي يبون ما يهمني. بعدين بكلم هذه بس خلينا نحاول نعالج هذاك. هناك الدواء صح؟ انزل من هنا يمدي. وين غرفتي اللي اصنع فيها؟ هذه؟ لا ما هذه. هذه. دي يسار. لودينج. اوكي. عليكم السلام. ايش هذا وين انا؟ اوف ايش الدم ذا؟ اسأل يا حبيبي اسأل. ايش الدم ذا؟ ايش اللي صاير هنا؟ مذبحة. شكله في جلد الحين بيقوم. والله خرابيط كثيرة هنا. جب مدير ميت ما لي شغل. ليه تسألني انا؟ ما ادري كيفك انت وضميرك. كيفك؟ دخلني فيك. ما نو كومنت مالي شغل. ما اعرف انا. هذا الهايد اوت. جد ايوه خلينا نشوف. هذاك عنده صداع نصفي صح؟ عندي دواء صداع نصفي؟ لا ما عندي لسه. يمكن يبي لي اطوره. لسه ما عندي دواء صنع النصفي. عندي كل ادوية الا هو. يضر الشركة؟ طبعا يضر الشركة. المنطق هو. عليكم السلام. لا ما ابغى انام عشان اروح اجيب العيد. طيب نشوف مين كان في مريض هنا. كلهم مريضين. وش المدينة ذي؟ هذا ايش فيه؟ هذا فيه زكمة، هذا فيه صداع نصفي، هذا فيه تعبان. ما هم يعطونا حبة بنادول. هذا اللي جايب العيد. حلو استمتعوا. على شغلك رهيبة لا تفوتك.
نزلت السوق وين شريت أشرطة يعني؟ ليه ما شريت ديجيتال؟ الجزء الثالث والله المفروض في مارتش يعلنونه عنه، هذا كلامهم. كولد، هذا كولد عندي دواء له، وفتي خلاص عندي دوايين جاهزين حق الاثنين الشخصين اللي بعالجهم. نو كومنت، ما راح اجاوب على اسئلتك يا ملك قراصنة. قاعد العب على الجهاز بلاي ستيشن 5 بس طبعا هي نسخة بلاي ستيشن 4 يعني. فامباير مساء النور. تمام. اول شيء الولد الورع وين ذاك؟ خلنا نعالجه. في فرق في ايش؟ تتكلم عن ايش انت ريان؟ فرق في ايش؟ وين الولد المريض ذاك نعالجه؟ وين راح؟ كلهم جداد ذولي، بكلمهم بعد شوي. بيخوينا القديم بس بعدين نروح الجداد. ما ادري ايش قاعد تقول اصل. ايش تتكلم عن ايش انت؟ فيران خلنا ناكلهم. حمام. حمام. ايش في كل دام؟ ابلع دم. هذا ايش؟ وشو اصلي وما اصلي؟ تخربط انت. اوه هذاك خوينا، خلنا نرجع له. هذاك في كحة نعالجه. Good evening, sir. Do you remember me? ايوه على اليوتيوب. For a reward, you'll be sorely disappointed. But I'll gladly shake the hand of a fellow countryman. I'm not here for a bounty. I'm a doctor. Dr. Reed from the Pembroke. بلاي ستيشن 5 اذا تبغاه عشان حصريات. Chapel, what an opportunity. My name's Bates, Cadogan Bates. لا مو صحيح، ما حد يدري متى يرجع بليتش. Not me, but your skills could help a lot of people around here. That would help my business, because I say a live tenant's a paying tenant. يا شيخ نعالجه ذا. Since I took an oath to help people, can I be of assistance? Well, seen better. لا اطارات تظهر 30 على 40 مو ثابته. هذه نسخة بلاي ستيشن 4 هذه، مش نسخة بلاي ستيشن 5. خلاص دواء. Infecting you is probably the last thing on these people's minds. Take this in any case. What? You give me this for free? Don't have a clue about this place, do you? It's unusual to see someone so happy around here, especially considering the current situation. Why should I be sad now? There've always been wars, disease, tragedy. There always will be. That's an unusual way of seeing things in these trying times. I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy, and I intend to stay so. What is your business exactly? I offer fair lodgings for a modest price to the poor and weary of Whitechapel. I see. And what about those who cannot pay? Well, deals can be done, if you know what I mean. Money's not the only currency. After all, I'm not immune to a pretty face. والله ذا حقير ذا. هذا الأذبحة ما تفرق، ما حد يعرفه. وسهل مرة، يعني يقولك اذبحه لأنه حقير. بس خلينا نلبل أول شيء آخر شيء نشوف كيف يصير. حاليا الحين في 2 في بالي ودي أذبحهم. كلهم حقيرين. هذا وهذا لفلته خلاص. أذبحه ما حد بيهتم له، ما عنده حد يعرفه. بس كلهم سهلين ليفل 1. In other words, you take advantage of these poor lost souls. Begging your pardon, I thought you was a man who could appreciate the complexity of the modern world.
Things ain't just black and white, you know. What help could I possibly be to your business? That's simple. I already get good money from all those fleeing the war. Can you imagine what they'd be willing to pay if I could offer medical assistance too? Mr. Bates, do not make me regret saving your life in this quarantine zone. I understand, Dr. Reed, you're from a good family. Don't want to get your hands dirty. That's fine. I'll be happy to act as your middleman. I've no interest in money. Perhaps one night I will visit you and take what I require. If that should happen, there will be no need for a middleman. So it's a no then. That's too bad. The Reed tonic could have really helped people, you know, save lives. Isn't that what you do? ان شاء الله. People buy that Swamburer's shit. يا ملك القراصنة أنت تطقطق واضح ترى. Tell me, what's your honest opinion of the increasing violence in London? People are just beginning to discover what we've always known. This city's rotten to the core. They just took their bloody time to wake up and notice it. What do you mean? People are acting like the violence is news. But it's always been savage down here. It just bubbles to the surface every now and again. اكس بوكس ما ادري والله صراحة، يعني في سماعة جديدة نزلتهم بس ما ادري كم قيمتها صراحة، اللي بتنزل قريب. ما اعرف، لان يعني البلاي ستيشن عندي سماعاتهم البلس 3 دي، فالاكس بوكس طبيعي تاخذ سماعاتهم الكويسة يعني، الا اذا تاخذ سماعات ثانية. واضح انك بتطقطق يا ملك خلاص، انا ماني بهطف انا. ف You seem to have recovered well since your attack. Do you ever think about what happened to you? Not much. It was a fucking nightmare. Savages, absolute bloody savages. Their appearance. Jesus. It made me want to puke. You'd better not come back here. I won't be around next time to save you. والله حقير ذا، بس خل بلفله وباكله الكلب. يبي له نلفله ونرجع له. يبغى له 2 هنت بعدين بذبحه. المهمة حقته ما سويتها، هيك عنده مهمة تجيني. I'm looking for Dorothy Crane. She's a nurse. What can you tell me about her? Dorothy Crane. Bless her soul. I really should thank her someday. Hmm? Has she treated you? No. When I need a checkup, I'd go to a bloody doctor, not some back alley clinic full of sick foreigners. Tell me truthfully, why are you so thankful? By keeping my tenants alive, she's making me a rich man. Every month they live, it's more coin in my pocket. انت ما اكيد اسطورة. ايوه لفلناه ليفل 2. باقي ليفل 3. تقريبا زي فكرة ذا ويتشر، حوارات لانه بس هذا اكثر من ذا ويتشر، مع حوارات وتهتم يعني تأثر اكثر الحوارات حقته هذا. Goodbye, Mr. Bates. والله حسبت اني عالجت الحيوان بس يلا مو مشكلة. مين بعد في ناس على كذا اللي بنرجع نصنع دواء كحة جديد صح؟ ايش الدواء اللي عندي الحين؟ شي اللودين كان وين دويتي؟ هذولي برونتوكوسكوس انيميا كولد. لا يبيلي اتوقع يبيلي مرض جديد. كولد وهذا كولد خلاص. فتيك ايه اوكي صح. لا تمام لا وضعي تمام. اعطي نفسي 10 من 10. كانت انتر. قانون الفامباير. يقول لك في بالروايات يعني الخرافات حقت مصاصين الدماء ما يقدر يدخل بيتك الا اذا انت قلت تفضل. فهمتوا؟ فاللعبه هذه يبي لي بعدين اتحكم ناس واقول لهم قولوا لي تفضل عشان ادخل بيتهم اذا بغيت. بعدين هذا اتوقع قدام بتصير لازم، لان هذا قوانين الفامباير مصاصين الدماء. خلينا نشوف مين المزة ذي. اي حقه. Good evening. Good evening, sir. Are you
you interested in a miraculous cure for this unknown and deadly epidemic? Actually, I am. Then you have come to the right place. The famous Swanborough cordial is all you need to help keep you in perfect health. بياعة شكلها. Really? Why didn't I hear about it during my studies? يطقطق عليه. I'm Jonathan Reed, by the way. Dr. Jonathan Reed. صادها. Ah, my brother has spoken of your research, sir. I'm Loretta Swanborough, and it's always a pleasure to meet a fellow healer. فلو هيلا. أي بقاء له زي ما قلت لكم. هذا مين أحد؟ ما أدري من أخوه هذا. Tell me, who intrigues you most in Whitechapel? The region itself is something to see, but I would say Camellia the mute florist who gives away her flowers. What do you think of the locals? Most of them are afraid or desperate. They all come to me eventually for my remedy. Is there anyone I should avoid? Cadogan Bates, without a doubt. The bloody bastard remorselessly exploits poor migrants as soon as they get here. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like to talk about competition. Competition, you say? Never met her. أبريل She بينزل. provides some sort of medical care to the poor. The whole thing has to be some sort of الشهر scam, الجاي. if you ask me. I'd like to see what kind of medicine you أكيد أسطوري سكيد دانس شفته كله أحبه مرة أحبه. عنده خرابيط خلنا نشتري أدويتها كلها هذه تفيدني يمكن. إيش هذا؟ components. أوه. أي شفت مقابلة عمر الغامدي ضحكتني. ضحك. هذا الواحد 18 الواحد 18 لا هذا القام ما تشتريهم. اوكي. When science fails you, this elixir will give you faith again. يعني بعد في ناس نكلمهم مو مريضة ذي لا ما في. هذا الولد وين خل نروح نعالجه الصغير. الولد المهايط ايضا. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off. والله يبي لك كف انت. Do you need assistance? Please. Feeling tired these days. ايه خذ There دواء. you go. Let's hope nobody steals it from you. Very fun. شفتها رهيبة. يوم يتحرشون بين هذيك قامت تسوي مع هذاك ما قالت له خلاص انت يا اخي ترك زودتها. مسكين قنفتشي ضحكني. لا رهيب سكيد دانس. احبه مرة. يا رجال اثنينهم عندهم سالفة. مو بس المطوع. اثنينهم عندهم سالفة. هو غبي والمطوع يبي يبين ان انا اللي فاهم بالدين كله وانت ما تعرف شيء. وهذاك اهبل بيقول لا انا ما اصدق بشيء. فالموضوع كله غبي وخايس اصلا. سخيف الحلقة بمرة ما لهم فائدة كانت. لا هذا واحد لا مو واحد ده. اللي برا ما هنا. ليش سقيت فوق انا؟ هنا شغل الهايد اوت. لا ما يحتاج. تفلة ايه. ايوه خلينا نكلم هذا اول. Excuse me, sir. I have a few questions for you. Another journalist?
I didn't answer the first one, so piss off. I'm not a journalist, I'm a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this part of town. Really? But still, here I am. Dr. Jonathan Reed, at your service. I'm Joe Peterson to some, but Colossus Joe to most. And I don't remember asking for your service, sir. يا ليش النفسية ذا؟ Can I offer you my medical expertise, Mr. Peterson? The name is Colossus Joe. I don't get sick. عنده اثنين يعرفهم ذا. May I ask what you do around here? I do whatever I want, and sometimes even more. Now sod off. According to you, physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this neighborhood, are you? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. Would you say it's justified? Totally. Look at me, for instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. Have you heard of a nurse named Dorothy Crane? She's a colleague of mine, and is supposed to live around here. Dorothy Crane? Yeah, I know her. One of the few good souls who dare to help the sick around here. Could you please tell me more about her? She's a nice girl. Tries to help the migrants. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. Goodbye, Mr. Peterson. Welcome, sir. Please, take a browse of my wares. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions, if you don't mind. Doctor? Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse. بياع هذا شكله. ايه بياع. بس نشوف ايش عنده الكلام بعدين نشوف ايش عنده بياع. How is business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. اوه. ايش عنده ذا يتحرش فيه؟ امزع كلمة هاوشه.